السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا. les conteneurs ما شاء الله وتبارك راهم لحقوا، هاك نونو هاك راهم لحقوا les conteneurs ما شاء الله وتبارك. Plus de 12,000 conteneurs راهم لحقوا les trois palettes، راهم لحقوا ما شاء الله ما شاء الله. خاوتنا انا واش نقول لكم، شهر رمضان مازالت له يومين برك، يومين الجمعة والسبت، هذا ما كان باذن الله. مالاتيك حاولك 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 حاولك. انا واش نقول، نشكر جميع واحد les donate نونو، جميع واحد les donate في هذا شهر رمضان، على خاطرش نقولوها ونعاودوها، on n'est pas une organisation، ما رانا نقول charité ما والو، حنايا bénévoles ورانا نعاونوا باش باذن الله نفطروا. مالا ديك ال10 ايام الاولين تاع شهر رمضان راهي complet والحمد لله. شحال طمينا نونو؟ Plus de 3 millions 500، قريب 3 millions 500 طميناها. عام لك السلعه، عام les conteneurs، كيما نقول لك الخضرة راهي فرات، الكباش راهم فراو، كلش فرات ما شاء الله. 10 ايام الاولين c'est bon انونو راهي ما شاء الله قريب 400 par jour، 400. حب يقول عندنا قيس 10 ايام نجمو نديرو حتى كيما نقول لك 1200 1200 افطار. مالاتيك جميع واحد اللي راهو كيما نقول لك في ال South East، لا واحد اللي راهو كيما نقول لك في les environs، جميع المسلمين، مروكي تونسي جزائري اللي راكم في les environs، مرحبا بكم، اروحوا تفطروا باذن الله. السلعة راهي لحقت، راهي كيما نقول لك مالاتيك il faut pas abandonner. كملوا كملوا كملوا، donnez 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 قد ما تنجموا، على خاطرش دراهمكم كامل راهم هنا transparent transparent. نونو كلمه. بارك الله فيكم، والله بلا بكم ما نقدروا نديروا كلمه. ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم، وان شاء الله ربي يحفظكم، وان شاء الله ويستر ولادكم ويستركم انتم ان شاء الله، وان شاء الله ربي يزيد في المال تاعكم والرزق تاعكم. هيا روح، هيا، كما هيا، راكم هيا تشوفوا يوسف. كلش راه هنايا، كل خير راه هنايا، وان شاء الله باذن الله نزيدوا هيا. نكملوا كما راكم مازلنا نحتاجوا، وان شاء الله باذن كمل، الله كمل، ربي كمل. يحفظكم ان شاء الله، وان شاء الله نكملوا هذه المهمه. هذا شهر رمضان، هذا شهر رمضان فيه 30 يوم، هذو 10 ايام الاولين كما قال خويا شاكير راهم مكوفري ان شاء الله باذن الله، وحنا دائما بلا بكم ما نقدروا نديروا والو. بارك الله ما فيكم، شاء الله، بارك ما شاء الله. فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. خاوتنا كملوا تبعوا كملوا تبعوا، وما شاء الله كما قلتها لكم تحبوا رانا هنايا في l'auberge، ارواحوا كما نقولوا any time any time any time. حنا رانا كما نقول لك اليد في اليد، ولازم لازم لازم نكملوا هذا المشروع هذا، على خاطرش الصائم راهو تاكل على ربي وراهو تاكل علينا، وباذن الله لازم نديليفريو واش برومينا لهم، وان شاء الله نديروها. مالاتيك 251 Old Kent Road، تسيبوا ال numéro account، زيدوا دونيتو زيدوا دونيتو ال maximum، دراهمكم راهم safe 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 100% safe. تبعونا وان شاء الله نكملوا نعطيكم les informations 24 sur 24. سلام سلام سلام.